لوخ يا اخويا لوخ، مهم عاد اكل دي وانت مش عايز تديني اكل. بص عمال ياكل ازاي، بص عمال ياكل ازاي، يا لهوي يا لهوي. طب يبص لي، طب بص لي اعمل ايه، اعمل ايه؟ طب ابص له عشان هي بتكره معاد اكلي؟ طب اعمل ايه؟ مش عارفه. انت برضه بياكل، انت برضه بياكل، انت ما عندكش انت بتعمله مش من غضب ولا حزن ولا من مسكينه ولا من ايه؟ بنتك السودة دي، حلم بنتك. بس برضه بص لي ازاي، انا زهقت والله يا ابني. ما تهون يا تتحرك بقى. الله الله الله، ده هيقوم شكله هيعملها، هيعملها ولا ايه؟ هيعملها ولا ايه؟ هيعملها ولا ايه؟ يا لهوي. ايوه، انا جايه، انا جايه، انا جايه.